بالنسبة للمدرب موجود في 2 مارس، فما مباراة نتاع l'élite مع الملعب الصفاقسي. عندنا لاعبين جدد قاعدين يقوموا بال test، قسمنا بعضنا باش يكون هو موجود غاديكا باش يعاين بعض اللاعبين، وانا باش نكون حاضر في ال conférence.